بالحق راجلك خرج باش ياخذ باجيت وما رجعش؟ عندي مدة نشوف العواج نتاعك وساكتة. واه، ما تقوليش خبز هذاك؟ اي، تحب خوي. بجدك؟ ثم شكون مازال ياكل خبز وفي الليل زاد؟ هي انا نحب الخبز. وانا زاده. حتى انتم ما شاء الله. انت يعطيك الصحة. حط لي شوية بركة سلطة. تفضلوا تفضلوا، سربيوا رواحكم، الدار داركم. حلومة، تحل الشباكة معنا؟ باردة البر. الحقيقة تخنقت بريحة النداء. شنو هو امي؟ Pas à ce point quand même. ولد شيخ روح هذاك صاحبك، شو اسمه؟ فراس، هاي عندهم سنة تفتق في مرنيك. كلهم كلهم دوخ. انا اول مرة يظهر لي نحضر على لما هكا في دار في وسط المدينه. انا ديما نقول له ايوب كل واحد ما عرفتوش هازت. اش تقصد؟ حتى شيء، نحكيو برا. فكرتني باش نسألك، بالحق راجلك خرج باش ياخذ باجيت وما رجعش؟ اي صحيح. هاي تجي فيلم حكايتك. تعرف، عندي مدة نشوف العواج نتاعك وساكتة، اما اليوم كثرت على ما وصوك. ملي دخلت وانت راسك في السماء، ما عجبك شيء، كانت مقعير والمحقرانية. لا عجبتك بنتي، لا داري، لا ماكلتي. كانت سميم واحنا نسمعوا فيك وساكتين على خاطرك ضيفة في دارنا، واحنا ناس محترمين، والدينا رباونا نقدروا الضيف ونحترموه. اش تقصد يلا؟ انا ما نستاهلش القدر؟ انت برغمكش متربيه من اساسه ما تستاهلش واحد يقدرك، بالعكس لازم واحد يسمعك وسخ وذنيك باش يوقفك عند حدك ثماش ما تحشم. عاجبك هكا؟ شفت لنا مستواه هبطني. مستواك انت من الاول معروف، اما انا اللي طيحت من قيمة بنتي باش خذات ولدك. يا نجاة، ايش بك تحكي مع امي هكا يا اخي؟ ايوب، امك هي اللي لزتني باش نتكلم هكا، بقينا تقعد دارها ما تسمعش مني كلمة عيب. قايمة على فجاري شارها نقدي طيب ونصنف من الصباح في الكوجينه، فرحانة بنسابي جايين، في الاخر منلقى كانت مقعير. ليزي ولدك يحب يعقد لي بنتي في سمينه في كرشها دازه. زيد انت واش عجبتك الحومه والنداء؟ لالا انت كي ال niveau متاعنا مش عاجبك، اش لازك مشيت خذيت لولدك واحدة من بنت فلان وفلتين، نهار كل تفشفش علينا بيهم.